راك طايح خشين يهود. خشين انا ماشي. طايح خشين. انا خشين. وسمعنا. انا هادو بلهم كلمه، انا خشين ماشي طايح خشين. راك طايح. دوك انت اذا انا جينيتك باش انت سالتني هذا السؤال تاع خشين، فهمني؟ ما جيتنيش، لا لا ما انت جينيتك كيف؟ بصح انت طايح. طايح خشين، انا ماشي طايح خشين، انا خشين. لو كان ما جيتش خشين انت ما تقوليش راك طايح خشين. مع كوثر وهلال عطاتك طريحه صح؟ عطاتني طريحه، علاش تجي عليها ثاني كي علاش لا؟ وين عطاتني طريحه؟ في ال tapis. إيه تغلب هي champion في ال tapis. صارت مناوشات بينك وبينها فعلا؟ يعني bien sûr، انا carrière معايا 10 سنين وعايشة معايا قدامي، مع اختي نتضارب، كيفاش ندير؟ غلباتك؟ إيه زعما كيفاش تغلب؟ ما نلحقوش لهذوك، حنا رياضه، حنا la famille de judo، راك فاهم؟ ما نلحقوش لهذيك باش ترفد يدك ومن، فاهم؟ يقولوا انه صرات شجار. بينكم. صرات شجار خفيف، ضل يصرا شجار معها parce que هي جاية شغل هكذا، هذه هي. خفت منها؟ هي كي تقول لك بلي ما تخاف، ما عندنا ندير جيدو، ما كيفاش تخاف؟ ما كاينش مصارع مع مصارع، مش ما نضربوش، لا لا، مناوشات هكا بالهضره والسلام عليكم. حكينا واش صرا بين هذوك المناوشات على جال هذه دوك انت واش دخلك؟ في la salle حرشه، فان عندي المعلومه، في la salle حرشه عطاتك طريحه. عطاتني طريحه. اعتراف بالهزيمة. ايه normal، علاش لا؟